نعم. أوه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن الثاني. عمر عيده شيء. إيه. الحديث الثاني وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا ثم قال لي: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. نعم. مجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فقرأ النووي رحمه الله تعالى الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. نعم. في حد يحفظ الحديث الثاني؟ عبد العزيز. ها؟ طيب، ارفع صوتك عبد العزيز. ارفع صوتك.
قال صدقت. أحسنت، أحسنت، جيد، لك جائزة يا عبد العزيز، بس ارفع صوتك وأتقن أكثر بالحفظ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في الأربعين النووية: الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا، لأن الحديث الأول كان عن عمر. قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا، ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. هذا الحديث العظيم الذي جعله الإمام النووي رحمه الله ثاني أحاديث الأربعين تفرد بإخراجه الإمام مسلم، وإن كان قد روى بعضه الإمام البخاري رحمه الله، لكن ليس بهذا الطول. هذا الحديث هو له منزلة عظيمة في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن رجب رحمه الله: قال: هو حديث عظيم جدا يشتمل على شرح الدين كله. وقال القاضي عياض رحمه الله: هذا الحديث قد اشتمل على شرح جميع وظائف العبادات الظاهرة والباطنة. وقال القرطبي رحمه الله: هذا الحديث يصلح أن يقال له أم السنة، أم السنة، لما تضمنه من جملة علوم السنة، كما يقال عن القرآن الفاتحة أم القرآن، فكذلك يقال عن هذا الحديث في السنة أنه أم السنة. وذلك أن السنة
ترد إليه، يعني السنة كلها ترد إلى هذا الحديث، كما أن القرآن كله يرد إلى الفاتحة. القرآن، معاني القرآن يرد إلى الفاتحة، كذلك هذا الحديث السنة كلها ترد إليه. ولذلك قال العلماء رحمهم الله إن هذا الحديث يعتبر أم السنة. والأم يعني الشيء الذي يرد، العظيم الذي يرد إليه أجزاؤه ترد إلى أصله. لذلك يقال أم القرآن وهنا أم السنة وأم القرى. مكة ترد إليها البلدان كلها. وهذا الحديث معروف بحديث جبريل عليه السلام، معروف عند العلماء أنه حديث جبريل عليه السلام، وذلك لأن جبريل عليه السلام كان سببا في وروده. وهذا الحديث يعني فريد من نوعه، فلم يتكرر أبدا، ولذلك يعني كان يسمى حديث جبريل، لأنه لم يأتي جبريل عليه السلام إلا مرة واحدة. ولم يرد في الحديث في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أن جبريل سببا في مثل هذا الحديث، يعني إلا في هذا الحديث فقط. فكان هذا الحديث له تفرد عجيب، وهذا التفرد العجيب له أسباب وله حكمة عظيمة. نزول جبريل عليه السلام من السماء وغشيانه مجلس النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة، هذا لا شك أنه له مزية عظيمة وجليلة. فلذلك كان لهذا الحديث مكانة عظيمة عند العلماء. وجبريل عليه السلام هو أحد الملائكة الكرام، بل هو أفضلهم عليه السلام. والملائكة كما سيأتينا في هذا الحديث نفسه لا يتم إيمان العبد إلا بالإيمان بهم عليهم السلام، فإن الله عز وجل خلقهم وذكرهم في كتابه، وذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم في السنة، وأمرنا الله عز وجل بالإيمان بهم. ولا يتم الإيمان بهم ولا يتم إيمان العبد إلا بأن يؤمن بملائكة الرحمن. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. فالإيمان بالملائكة من أركان الإيمان، والذي سيأتي في الحديث، في هذا الحديث نفسه. والملائكة خلقهم الله جل وعلا من نور، وهم خلق لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، ولا يعلم عددهم إلا الله عز وجل، فإنهم كثير، خلق كثير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع شبر إلا وملك واضع جبهته ساجد لله عز وجل، معظم لله عز وجل. وخلق الله البيت المعمور، وهو بيت في السماء السابعة مسامت ومحاذ لبيت الله الحرام، يدخله 70,000 من الملائكة لا يعودون إليه. هذا يدل على كثرتهم عليهم السلام. هؤلاء الملائكة الكرام ذكرهم الله عز وجل في كتابه، وذكر خلقهم،
وحمد الله جل وعلا نفسه على ما خلق من السماوات والأرض، وأنه فطرها سبحانه، فهو فاطرها وهو موجدها. وكذلك أن الله عز وجل خلق الملائكة التي تكون بين السماء والأرض، فالله عز وجل يرسل الملائكة رسلا، كما قال الله عز وجل في أول سورة فاطر، وهي تسمى سورة الملائكة: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. رسلا يعني بين السماء والأرض. الملائكة خلقهم الله وخلق لهم أجنحة يطيرون بها، وبين الله عز وجل في هذه السورة في صدرها التي تسمى سورة الملائكة أيضا سورة فاطر أنهم أولي أجنحة، خلقهم بأجنحة، وأن هذه الأجنحة مختلفة في عددها عند الملائكة، فمنهم من له مثنى، ومنهم من له ثلاث، ومنهم من له أربع، يعني 4 أجنحة، يزيد في الخلق ما يشاء. أما جبريل عليه السلام فإن الله خصه بأكثر من ذلك من الأجنحة، بل أكثر من ذلك كثيرا، وذلك لفضله ولتميزه عليه السلام، فجعل له 600 جناح. 600 جناح يشد بها الأفق، الجناح الواحد مثل ما بين السماء والأرض، فهو خلق عظيم خلقه الله عز وجل، وأعطاه هذه القوة الهائلة وهذه الأجنحة الكثيرة، وحباه الله عز وجل بصفات عظيمة، وقد ذكره الله عز وجل في كتابه في آيات في سورة التكوير: إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. فذكر الله عز وجل من صفاته 5 صفات في هذه الآيات: أنه رسول كريم وصفه بالكرم، إنه لقول رسول كريم، ثم وصفه بالقوة ذي قوة، كما قال في آية أخرى في سورة النجم: علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. شديد القوى، فهو قوي عليه السلام، ومن قوته العظيمة الهائلة أنه قلب قرى قوم لوط بجناحه، رفعها فألقاها، فآتاه الله عز وجل من القوة الهائلة العظيمة الشيء العظيم. وهذه الأجنحة الكبيرة التي تسد الأفق، وليس جناح 1 أو 2، بل 600 جناح. فسبحان الله، ما أعظم خلق الله، وكيف أن الله يصطفي ويعطي من يشاء من خلقه. فقد أعطى هذا الرسول الكريم هذه الصفات العظيمة، فقال عنه: إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. فأول صفاته أنه رسول كريم، رسول الله الملكي، فالرسول الملكي الذي جعله الله عز وجل سفيرا بينه وبين أنبيائه، خصه بهذا الأمر العظيم، وهو تبليغ الوحي من ربه إلى أنبيائه. فهو الذي نزل التوراة والإنجيل والزبور، ونزل بالقرآن العظيم، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فمن صفاته أنه رسول كريم، الصفة الأولى. الصفة الثانية أنه ذو قوة عظيمة،
ذي قوة عند ذي العرش مكين علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. عند ذي العرش مكين، يعني له مكانة عظيمة عند الله عز وجل، فجعل له المكانة الكبيرة بين سائر الملائكة، بل هو مقدم الملائكة ورئيس الملائكة، فهو له مكانة. وقد قال الله عز وجل في وصفه عند ذي العرش مكين، فهذه الصفة الثالثة. الصفة الرابعة أنه مطاع، فتطيعه الملائكة الكرام عليه السلام ويأتمرون بأمره، مطاع يعني يطيعون هذا الرسول، هذا الملك الكريم جبريل، فتطيعه الملائكة ويطيعونه فيما يقول عليه السلام. ثم الصفة الخامسة أنه أمين مطاع ثم، هناك يعني في هذا الملأ الأعلى، في هؤلاء الملائكة الكرام، مطاع ثم، يعني ثم ظرف مكان، يعني هناك. أمين يعني وصفه الله عز وجل بالأمانة التامة، لأن الله عز وجل استأمنه على الوحي الذي يرسله الله عز وجل به إلى أنبيائه. فهذه 5 صفات لهذا النبي الكريم، لهذا الرسول الكريم الذي هو جبريل عليه السلام، الذي جاء في هذا الحديث، والذي أشار الله عز وجل إلى صفاته في سورة التكوير: إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وقد أثنى الله عز وجل عليه وخصه بخصائص عظيمة، مما يدل على رفعته وتميزه عن الملائكة الكرام، أن الله عز وجل عطف الخاص على العام والعام على الخاص في أكثر من آية، وذلك أن الله يبين في الآيات هذه فضله وتميزه عن الملائكة عليهم السلام. فقال جل وعلا: تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، في سورة سألة. تعرج الملائكة هذا اسم جنس الملائكة، فيشمل جميع الملائكة الذين خلقهم الله عز وجل. فبين الله عز وجل أن الملائكة تعرج، وهذا من أعمالها العروج والنزول ما بين السماء والأرض. فتعرج الملائكة والروح. من الروح؟ هو جبريل عليه السلام. أليس جبريل عليه السلام من الملائكة؟ بلى، هو من الملائكة، لكن لماذا عطف هنا قال تعرج الملائكة والروح؟ تنويها بفضله وأن له تميز عظيم على الملائكة. فهنا عطف الروح على الملائكة. الملائكة عام والروح خص جبريل، وملائكة عام لجميع الملائكة، فعطف الخاص على العام، وهذا معروف من لغة العرب، عطف العام على الخاص وعطف الخاص على العام. وهذا العطف له حكمة ومعنى، وهو التأكيد والتنويه. إذا قلت جاء القوم وزيد، القوم زيد أليس من القوم؟ هو من القوم. لماذا قلت زيد؟ لأنه له منزلة، فأردت أن تنوه بمنزلته بعطف الخاص على العام، وهذا في مثل هذه الآية
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. وقال جل وعلا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. يوم يقوم الروح، الروح من هو؟ جبريل عليه السلام. والملائكة جنس الملائكة كلهم، يدل على كل الملائكة، يعم الملائكة كلهم، اسم جنس. فالملائكة عليهم السلام عطفهم على ايش؟ على جبريل. فهذا من عطف ايش؟ العام على الخاص. وفائدته أيضا التنويه بذكره. فقال يوم يقوم الروح وملائكة صفا. وقال في سورة إنا أنزلناه في ليلة القدر تنزل الملائكة والروح، فعطف ايش؟ لا، الخاص على العام. تنزل الملائكة والروح، فعطف الخاص على العام أيضا تنويها بذكره. فهذه منزلة لجبريل عليه السلام وهو من الملائكة، لكن هذا العطف له معنى جليل، وهو التنويه بذكر هذا الرسول الملكي الذي وصفه الله عز وجل في سورة التكوير إنه لقول رسول ملكي. وقال الله عز وجل وسماه الله عز وجل الروح الأمين، فمن صفاته الأمانة تامة، الروح الأمين، كما في قوله تعالى نزل به الروح الأمين على ايش؟ قلبك، يعني الوحي ينزل به جبريل عليه السلام. وسماه الله عز وجل روح القدس، فقال جل وعلا قل نزله روح القدس على من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. فأيضا من وصفه أنه روح القدس عليه السلام. وروح القدس كما قال المفسرون هو جبريل عليه السلام. فهذا الرسول الملكي الذي يرسله الله عز وجل إلى أنبيائه، وأرسله الله في هذا الحديث وفي هذا المجلس العظيم إلى الصحابة، وأتاهم على صورة رجل. هل هو على صفته وهيئته؟ لو أتاهم على صفته وهيئته كم يأتيهم؟ لا أصابهم الهلع والخوف، لكن الله عز وجل أرسله إليهم على صورة رجل. وهذا الرجل وصفه في الحديث أنه شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. ففي الأمر عجب. لكن لما كان الأمر أمر الله والقدرة قدرة الله عز وجل التي حباها هذا الملك الكريم وأقدره على التشكل، فإنه يأتي على صورة رجل. وهو قد يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم في الوحي على صورة رجل. وقد رآه النبي صلى الله عليه وسلم على هيئته مرتين. المرة الأولى فزع فزعا شديدا، لأنه رأى شيئا عظيما هائلا، يعني صور له 600 جناح، كل جناح عظيم بهذه العظمة الهائلة، ويسد الأفق كله يسد بجبريل عليه السلام. فإن المنظر لمن رآه أول مرة يعني يكون يسبب الفزع. ففزع النبي صلى الله عليه وسلم، وجاء إلى خديجة رضي الله عنها يقول زملوني على وجل وخوف من هذا المشهد الذي رآه. وقد رآه مرتين كما صح الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه يأتي في بعض الأحيان إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالوحي على هيئة رجل. وقد أتى هنا في هذا الحديث على هيئة رجل،
ولذلك لم يستنكره الصحابة أول أمر. رجل يأتي ويغشى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم، هل يستنكر؟ لا يستنكر. لكن الذي استنكروه عليهم رضوان الله أن هيئته ليست هيئة المسافر الذي قدم من بعيد، ثم إنهم لا يعرفون أنه من أهل المدينة، والمدينة محصورة ومعروفة، فلا يعرفون أنه من أهل المدينة. هذا الرجل لا يعرف أنه من أهل المدينة، فلا بد أن يكون قد أتى من خارجها. فإذا كان قد أتى من خارجها فلا بد أن يكون قد سافر، وإذا سافر فإنه لا بد أن يصيبه وعثاء السفر من يعني الغبار والتعب ومشقة. لكن هذا الرجل أتى كأنه خرج من بيته في شكل عجيب، ثياب نظيفة ناصعة البياض، وشعر أسود، وشكل لا يشعر بأنه مسافر. فكان في هذا عجب للصحابة رضي الله عنهم، فتعجبوا. فهذا من الأمور العجيبة التي الله عز وجل أراد أن تحصل ولم تتكرر. هل تكرر مجيء جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ لم يتكرر، وإنما جاء في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم مرة واحدة لتأكيد هذا الأمر العظيم، وهو تعليم والتصديق، في تصديق جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا النبي، هذا الرسول ملكي عليه السلام جبريل الذي يرسله الله عز وجل، ووصفه بأنه رسول، إنه لقول رسول كريم. قد خصه الله أيضا بخصائص، لأنه الملائكة عليهم السلام مذعنون لأمره، مطيعون له، كما قال الله عز وجل: مطاع ثم أمين. قد جاء في الأحاديث ما يدل على ذلك. قد جاء في الحديث أن الله إذا أراد أن يوحي بأمر تكلم بالوحي، يعني إذا أراد الله عز وجل أن يوحي ينزل الوحي، كما مر معنا في استراق السمع. وين احنا أخذناه؟ تفسير. نعم. أنه إذا أراد الله عز وجل أن يوحي بأمر تكلم بالوحي، فإذا تكلم أخذت السماء منه رجفة من كلام ربنا عز وجل، من خوف الله عز وجل. فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا وخروا سجدا لله عز وجل، فيكون أول من يرفع رأسه جبريل عليه السلام. هذا فضل له ومزية. فيكلمه الله من وحيه، فيتكلم الله بوحيه بما أراد، فينتهي به جبريل على الملائكة، يعني يأخذه جبريل من الله عز وجل هذا الوحي، ثم ينزل ويمر على الملائكة، يمر على السماوات. فكلما مر بسماء قال أهلها من الملائكة: ماذا قال ربنا من وحيه؟ وهذا السؤال سؤال تعظيم وإذعان واستجابة. ماذا قال ربنا؟ يسألون جبريل عليه السلام: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ فيقول جبريل عليه السلام: قال الحق وهو العلي الكبير، كما أخبر الله عز وجل في سبأ: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قال: فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل.
يعني يقولون الحق وهو العلي الكبير، ويسمعون ماذا قال ربهم عز وجل، فهم يعظمون ربهم. ومن صفاتهم عليهم السلام أنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فإن أعرضوا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون، فهم في تسبيح بالليل والنهار وتعظيم لله عز وجل. هؤلاء الملائكة الكرام الذين أفضلهم وفي مقدمتهم جبريل عليه السلام الذي هو في حديثنا هذا اليوم. يقول فيقول كلهم مثل ما قال جبريل حتى ينتهي به جبريل حيث أمره الله من السماء والأرض، يعني ينزل بالوحي إلى من أرسله الله عز وجل، فهو الرسول الكريم بين الرسول الملكي بينه وبين أنبيائه ورسله. ومن ما خص الله به جبريل عليه السلام ما صح في الحديث الصحيحين أن الله تبارك وتعالى إذا أحب عبدا نادى في السماء، نادى جبريل إن الله قد أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل عليه السلام. ثم ينادي جبريل في السماء إن الله قد أحب فلانا فأحبوه، فيحبه الله عز وجل، فيحبه أهل السماء يعني ملائكة تحبه بحب جبريل وبحب الله عز وجل له. فأول من ينادى جبريل ينادي الله عز وجل أن يحب هذا الرجل فلان باسمه، نسأل الله أن يجعلنا ممن أحبهم الله، فهذا فضل عظيم. وهذا أيضا مزية لهذا النبي الملك الكريم الرسول الملكي جبريل، أن الله عز وجل خصه بهذا فناداه أولا من سائر الملائكة، ثم بعد ذلك جبريل عليه السلام ينادي أن الله يحب فلانا فأحبوه، يعني يحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. ففي هذا أيضا فضل لجبريل عليه السلام. ومن ضلال اليهود وتمردهم أخزاهم الله دعواهم عداوة هذا الرسول الملكي الكريم، فإنهم دعوا أن جبريل عدوهم من الملائكة، أن جبريل عدوهم من الملائكة. وقد سألوا النبي صلى الله عليه وسلم من وليك من الملائكة، يعني من هو الذي يأتيك بالوحي وينزل عليك، فقال جبريل كما هو ولي وهو سفير الله عز وجل بينه وبين رسله. قال جبريل قالوا ذاك عدونا، ولو كان الذي ينزل عليك لو كان الذي ينزل عليك غيره لاتبعناك. انظر شوف كيف الضلال عند هؤلاء القوم، كيف ضلوا وتمردوا، فقالوا لو كان غير جبريل وكذبوا، بس هذا مجادلة بالباطل، لاتبعناك. فأنزل الله عز وجل في شأن قولهم هذا قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. فمن ضلالهم وزيغهم هؤلاء اليهود أنهم يدعون أن جبريل عدو لهم، والله ورسوله وملائكته لا شك أعداء للكافرين. فإن الله عز وجل قال فإن الله عدو للكافرين، ومن كان عدوا لله فهو عدو لرسله وعدو لملائكته. وهذا الحديث كما اسلفت هو حديث فريد من نوعه، أن جبريل عليه السلام ينزل من السماء
ونزول جبريل عليه السلام من السماء هل هو بأمره؟ لا، بل هو بأمر ربه عز وجل. لا ينزل عليه السلام إلا بالأمر الرباني، بأمر ربه تبارك وتعالى. وسبق معنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب نزول جبريل عليه، فإذا نزل فرح به واغتبط به، وإذا تأخر فإنه يقلق. تأخر جبريل كما وقد ورد أنه تأخر وتلبث، وذلك وجود كلب في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، فأخرج الكلب ثم نزل عليه جبريل، فإن الملائكة لا تنزل البيت فيه كلب أو صورة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم مقترحا على جبريل أن يكثر من الزيارة، فقال: ألا تزورنا أكثر مما كنت تزورنا؟ فأخبر جبريل عليه السلام نبينا صلى الله عليه وسلم أن الأمر أمر الله، فنزوله وزيارته للنبي صلى الله عليه وسلم إنها بأمر الله عز وجل. وذكر الله ذلك على لسانه ولسان الملائكة الكرام بقول الله عز وجل: وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. فنزول الملائكة وعلى رأسهم جبريل عليه السلام هو نزول بأمر الله عز وجل. ومنه هذا النزول العجيب الخاص الفريد من نوعه، أن ينزل جبريل عليه السلام على مجتمع الصحابة رضي الله عنهم، فينزل في المجلس الذي يجلس به النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة، ويطلع عليهم بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ طلع علينا رجل نكرة هم لا يعرفونه، فطلع عليهم في هذا المجلس الكريم، مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم مع الصحب الكرام، فهو مجلس عظيم فيه العلم، تعليم أمور الدين. فلذلك أرسل الله عز وجل رسوله الملكي ليصدق رسوله البشري بمجمع الصحابة الكرام، ليشهد الصحابة الكرام عليهم رضوان الله هذا التصديق. ففي تصديق رسول ملكي ورسول بشري، يصدق بعضهما، يصدق أحدهما الآخر، قال صدقت قال صدقت، فيعجب الصحابة رضي الله عنهم كيف يسأله ويصدق. لكن هذا العجب يزول بعد علمهم بعد ذلك أنه جبريل. فهذا تصديق من الرسول الملكي للرسول البشري، وكلاهما صادق أمين. فالرسول الملكي جبريل عليه السلام كما سبق وأسلفت أنه رسول أمين، ورسولنا صلى الله عليه وسلم الرسول البشري الذي أرسله الله من البشر وختم الله عز وجل به الرسل هو أيضا الصادق الأمين المؤتمن. قد كانت قريش تسميه كذلك، تصفه بهذا الوصف: الصادق الأمين. ثم إن هذا الأمر وهذا الذي جاء بجبريل لا شك أنه عظيم، ولذلك كما سبق من كلام العلماء في شأن هذا الحديث أنه له شأن عظيم في الدين، وأنه السنة. فلا شك أن نزول الجبريل عليه السلام وسؤال النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه المسائل العظيمة، الأصول أصول في الدين، لذلك قال: يعلمكم يعلمكم دينكم.
فالدين هنا هو ما سأل عنه جبريل عليه السلام. ثم إن جبريل كما سبق صدق النبي صلى الله عليه وسلم في قوله، ثم سأله سؤالا عجيبا عن الساعة. فماذا كان جواب النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذا سيأتينا إن شاء الله في شرح الحديث. سأله قال: ما الساعة؟ فقال: ما المسؤول عنها؟ قال: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. فهذه المسألة يقف فيها الرسول الملكي جبريل عليه السلام، ويقف فيها الرسول البشري النبي صلى الله عليه وسلم موقف التسليم لله عز وجل، وأن هذا ليس من شأنهما ولا من علمهما، فإن الله عز وجل يعلمهما ما أراد من إبلاغ هذا العلم للناس، تبيينه للناس، لكن الساعة علمها اختص به الله عز وجل. فقال النبي الرسول صلى الله عليه وسلم، نبينا النبي البشري، الرسول البشري، الرسول الملكي، ما المسؤول عنها بأعلم؟ أنا وإياك في العلم فيها بها سواء، وذلك لأن الله عز وجل اختص بها واختص بعلمها. إن الله عنده علم الساعة. فهذا أيضا من السؤال جبريل عن سؤال الساعة ليبين لنا أن هذا الأمر من العلم خص الله عز وجل به نفسه، ولم يخبر به لا ملكا مقربا كجبريل عليه السلام، ولا نبيا مرسلا كنبينا صلى الله عليه وسلم، وإنما اختص الله بعلمه. ونقف على هذا لنبدأ بشرح الحديث. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. في سؤال؟